منتظاري اهالي بابل ينتفضون ويقطعون طريق الدول السريع الرابط بين المحافظات بالسلميه بتوابيت الشهداء، تعبيرا عن رفضهم لاي شخصية خارج اطار مواصفات المتظاهرين. هاي حاليا طريق مسدود. عاش العراق، عاشت الثورة إن شاء الله.